بيت مشرح حضارة وتاريخ وطبيعة ساحرة. هنا في بيت مشرح تبدأ قصة العشق الأزلية التي تحكيها لنا هذه الطبيعة في فصلي الصيف والخريف. هنا في بيت مشرح حيث لا يمكن للعبارة أن تنصف ما أبدعته يد الخالق العظيم. هنا في بيت مشرح حيث الطبيعة تبتسم للإنسان وتداعب الحيوان وتتناغم مع الفراشات والطيور والأشجار. هنا الطبيعة تجعل من الإنسان أن يتفكر ويتأمل في عظمة الله. بيت مشرح تهفو إليها الأنفس ويشتاق إليها الغائب عنها وتحن إليها قلوب مفارقيها. هي الموطن الأم والصدر الرحب لكل من نشأ فيها وترعرع على ترابها وجبالها. في هذا الموسم توافد إليها العديد من أبنائها الساكنين في المدن بالتزامن مع أيام عيد الأضحى المبارك. توافدوا إليها ليقضوا أجمل أيامهم فيها بالاستمتاع والتنزه بين مروجها الخضراء ومدرجاتها الزراعية والاستمتاع بهوائها النقي. بين مروجها الخضراء وعلى قمم جبالها وعلى مدرجاتها الزراعية وهضابها وسواقيها وروابيها تتناغم الطبيعة بكل تفاصيلها وتتراقص على أفيائها نسمات من الشوق والحنين على عزف سمفونية ساحرة. ففي منتصف شهر شوال بدأ موسم زراعة ما يسمى بالمعلة، أي تليم الشعير والبر والحلبة والعدس، بينما الذرة الشامية والذرة الحمراء كانت قد نبتت وربت وأخذت نصيبها من غيث الرحمن، والتي تم زراعتها في أواخر شهر شعبان. وهذه المحاصيل يتم زراعتها مرة واحدة في العام، وذلك لاعتمادها على مياه الأمطار في فصلي الصيف والخريف. ومن أهم هذه المحاصيل الذرة الشامية والذرة الحمراء والشعير والقمح والحلبة والعدس والفاصوليا والقلة والعتر، والتي يعتمد عليها المزارع كمحصول غذائي طيلة العام، وكذلك استهلاك أعلافها في تربية المواشي. بيت مشرح عندما تشاهدها من أعلى قممها تأخذك الدهشة على عظمة ما صنعته يد الخالق الكريم، وعلى ما أبدعته يد بني الإنسان في الماضي والحاضر في البناء المعماري الجميل. عندما تقف متأملا من أعلى قمة رأس الموعل تشاهد قرية بيت مشرح، وهي ترتدي الوشاح السندسي الأخضر المرصع بأجمل ما شيدته يد بني الإنسان من البناء المعماري الجميل. من هذه القمة نرى جبل شخب الذي يلتثم الغيوم ويحتضن السحب ما بين الحين والآخر ليغتسل بزخات المطر حين يأذن المولى الكريم ويصبح كأنه عريس الحياة. حينها تنحدر السيول نحو الأسفل على جنبات المدرجات الزراعية، فقرية بيت مشرح تتربع مبانيها على قمم الهضاب والمرتفعات الصغيرة نسبيا، وهذا نهج اتخذه الأجداد حفاظا على الأراضي الزراعية. وهذه المباني شيدتها يد بني الإنسان منذ القدم وفق تخطيط هندسي متقن. تتوسط قرية بيت مشرح بين جبلي شخب والموعل، فجبل شخب يحدها من الجهة الشرقية الشمالية
يرتفع جبل شخب عن سطح البحر بحوالي 3150 متر تقريبا، حيث يعتبر جبل شخب ثالث أعلى قمة في اليمن، ويمكن من قمة الجبل مشاهدة بعض محافظات الجمهورية من جميع جهات الجبل. أما جبل الموعل فيحدها من الجهة الغربية الجنوبية. هذا الموسم هطلت الأمطار الغزيرة على بيت مشرح أكثر من أي عام مضى. هنا الجداول والشلالات تنساب صافية من أعلى المرتفعات منحدرة نحو القيعان والسهول، وصوت خرير المياه تهتز معه رائعات الوجود وتضفي على المكان متعة لا تضاهى بشيء. وهنا المسجد الكبير والذي تم بنائه في العام 1187 هجرية، شيده الأجداد قبل حوالي 300 عام تقريبا. تم بناء هذا الجامع وفق مخطط هندسي متقن والمبني من مادة القضاض. وهنا خزان مياه بيت مشرح والذي تم بنائه في عام 1984 والمبني من مادة الإسمنت والصخور الجبلية، ويعتبر خزان مياه القرية المورد الرئيسي والمغذي الأول للسكان بالمياه قبل الحصول على المضخة الارتوازية. بيت مشرح بلغت أوج تطورها وازدهارها وعنفوان شبابها عند اكتمال بنيتها التحتية بتمويل حكومي. ومن هذه المشاريع المركز الصحي ومدرسة علي بن أبي طالب ومشروع المياه الذي يعمل حاليا بمنظومة الطاقة الشمسية البديلة، ومشروع الطريق الإسفلتي الممتد على خطين فرعيين داخل القرية، وكذلك الكهرباء العمومية. كل هذه المشاريع جعلت من ساكنيها يعشقونها بكل تفاصيلها الحيوية، وذلك لاكتمال الخدمات الأساسية فيها. وهناك المدرجات الزراعية المرصعة بقطرات المطر الباردة التي تداعب أغصان الشجيرات الصغيرة، ورائحة أديم الأرض تفوح في أرجاء المكان ممزوجة برائحة الأعشاب الزكية، وصوت خرير المياه الذي ينحدر على جنبات المكان. والجداول والشلالات تنساب صافية، والعصافير التي هاجرت أعشاشها عادت مغردة إليها من جديد في موسم الأمطار، عادت مستبشرة تتنقل من شجرة إلى أخرى ومن غصن إلى آخر. المكان قد اكتسى وشاحا سندسيا أخضر شريع، بيرة الزراطة، متنزه الشباب بالاستمتاع والسباحة والقفز من الأعلى إلى أعماق المياه الصافية. هنا الشباب والأطفال كانوا على موعد جميل في يوم جميل يوم الجمعة، وذلك لغرض الاستجمام والسباحة والقفز والقوس إلى أعماق المياه. هنا في شريع للمتعة لون آخر. هنا في بيرة الزراطة المياه الباردة لم تمنع هؤلاء من السباحة والاستجمام والقوس إلى الأعماق. التنزه في هذا المكان يجعلك تحلق في عالم هدوء النفس وراحة البال. إذا المشاهدين الكرام، وصلنا وإياكم إلى نهاية رحلتنا لهذا الموسم الجميل. هنا بيت مشرح ترتدي البساط الأخضر الرباني الذي كساه الرحمن بجمال آسر خلال هذا الموسم. الأمطار هطلت هذا العام بغزارة عالية. هنا جبل شخب يعانق القيوم ما بين الحين والآخر، ويلتثم السحب ما بين وقت وآخر، ويأبى إلا أن يغتسلوا بماء المطر في كل
لوقت وحين ويصبح كأنه عريس الحياة. من هنا من قمة جبل رأس الموعل حضرتي صالح بشار